السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الناس الكل، إن شاء الله يا ربي تكونوا بصحة وعافية. وصفتنا دي اليوم هي سباجيتي بالجديد متاع راس العام، راس السنة الهجرية. إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، ربي يحييكم إن شاء الله لأمثاله. أكيد نختلفوا في العادات والتقاليد، هذه عاداتنا في جزيرة جربة. اكتبوا لي في التعليقات شنو عاداتكم في كل ولاية من ولايات الجمهورية، وكان تبعوا فيها من خارج تونس زادا قولوا لي ايش تعملوا في راس السنة الهجرية. أول حاجة خذيت القديدات غليتهم في الماء باش ينقص الملح نتاعهم. بالنسبة للصوص استعملت 4 مغارف طماطم معجونة، ديما نستعمل Petit Paris يعجبني خير، مغرفة تابل وكروية، وزدت عليها 3 مغارف فلفل أحمر، فلفل متوسط ماهوش حار برشا، كانش استعملت 3 مغارف. كي نستعمل فلفل حار ما نستعملش 3 مغارف ياسر يبدا. وزدت معاه مغرفة صغيرة فلفل أكحل ومغرفة صغيرة ثوم مرحي، تنجموا تستعملوا ثومة عادية، ومغرفة صغيرة زادة كركب، وكاس زيت، نستعمل زيت الزيتونة. ومن بعد نزيد عليهم القديدات، اكيد استقطرتهم من الماء بالقدا، ومن بعد نزيدهم للصوص متاعي. بالنسبة للقديد نستعمل قديد اللحم بقري، وزدت معها شوية ضلعة على خاطر الضلعة متاع العلوش تعجبني برشا كي تبدا مقدة. نزيدهم شوية ماء ونخليهم على نار متوسطة، يقعد يشكشك الطماطم شوية. الحق متاع ربي ما نحبش نعمل كيما ناس قبل، معناها يشكشكوا في الزيت الطماطم، على خاطر اكيد فيه برشا امراض الحكاية. ونزيد ديما شوية ماء نخليه يشكشك شوية مع بعضها، ومن بعد في الاخر بالكل نزيد الماء متاع الصوص متاعي، نعبيها طنجره حتى للعراوي، ونخليها تطيب على راحتها على نار متوسطه كما قلت لكم. بالنسبة للماء عملته سخون، سخنته، من بعد نزيدها للصوص. توا نمروا لتحضير الفول والحمص. ناخذ فول وحمص منفخين نحطهم في طنجره، نزيد عليهم شوية ملح، شوية كمون، وشوية فلفل اكحل، نخليهم يغلوا حتى وين يطيبوا، ونحطهم على شيره. يا حسرة قبل كي كنا صغيرات ديما نعملوا نصنعوا قلادة بالفول منفخ نهار راس العام لينا، وحتى كي بعد ما عرست عملتها لبنتي القلادة، محلاها. عادات وتقاليد محلاهم. نعملوا ناخذوا خيط ويبرة ونبدو نعملوا فيهم الكعبات الفول والعقيق، يا حسرة. محلاهم عاداتنا وتقاليدنا، اكيد نعتزوا بيهم. تو نرجعوا للصلصه بتاعنا نشوفوها طابت ولا لا. اكيد الجديد ما يلزمش يطيب اكثر من اللازم، خاطر يتفتفت. نبدا نخرج الجديدات في صحفه على شيره. اكيد تتسائلوا علاش كمية الجديد بالطريقة هذه برشا. راهو احنا من عاداتنا وتقاليدنا ان نتلموا مع بعضنا في راس العام، وحتى كان ما تلميناش نودوا بعضنا. ديما راس العام كل واحد ينحيك صحيا فيها شنو طيب. راهو مش الناس كل طيب صانصه، راهو في راس العام ثم ناس طيب كسكسي، ثم ناس طيب جاري صانصه، كل واحد شنو يطيب. المهم الجديد وفوق العظام والفول والحمص، ونودوا بعضنا. الحمد لله كان ما تلميناش بحذا عيالنا نتلموا زادا بحذا اهلنا، عادي كل مرة وين تواتي. قبل راهو كانت كل عائلة طيب نفس الحاجة، مثلا نفس اللقب يطيبوا كلهم صانصة، مثلا خوالي يطيبوا كسكسي، عيالي كيف جيت نلقاهم يطيبوا جاري. شوفوا ما شاء الله صانصة قرد زيتها صي حضرت. في الوقت هذا نحطوا زاده العظمات يطيبوا على الغاز، نخلوهم نحبوهم طيبين، من بعد نلعبوا بيهم، كل واحد يكسر العظمة في العظمة الاخرى، ونشوفوا زاده شكون العظمة اللي تقعد الاخرانية صحيحه. يا حسرة من قبل هو عندنا برشا عادات وتقاليد. ان شاء الله تشاركوني عاداتكم وتقاليدكم. اكيد حطيت سباجيتي تغلي في الماء، وفي الوقت هذا حبيت نوري لكم اللي كيفاش ودوني عيالي بالمقارونه صانصه نتاعهم زاده كيف كيف معاها كعبات العظام والفول والحمص، ودار سلفي كيف كيف ودوني بالكسكسي بالقديد. ومعاه العظام والحمص. ديما نحطوا صحين شنو ال plat اللي عملناه، ومعها صحين فيه كعبات العظام والحمص. توا الصلصه متاعي حضرت السباجيتي زادة طابت، ونجو لوقت التحريك. اكيد ناخذ شقالة كبيرة ونبدا نحط فيها السباجيتي ونسقيها بالصوص بالقدا، يلزمها تبدا معبية بالصوص. نحركها مع بعضها حتى وين نتحصل على صلصة ما شاء الله. ديما محرحرة ماكلتي. الماكلة الجربية أغلبية الناس ياكلوا حار ما شاء الله. نقسم السباجيتي على الصحنة اللي باش نهبطهم الكل. وهذه شقالتنا، نزيدها شوية صوص من الفوق، نزيدها القديدات، نزينها بعدد القديدات اللي نحب. شوفوا ما شاء الله. الفلفل المقلي اكيد ما يغيبش على شقالتنا. ومن بعد نزيد كعبات العظام، يعني نحط كعبات العظام مصموتين، ونجمو زادا نصبغوهم كولارات. نكملوا نزينوا شقالتنا بالحمص والفول. وهيك حضرت صلصة بالقديد، راس عامنا حضر. ان شاء الله سنة هجرية مباركة للجميع، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. بارك الله فيكم على كل تفاعلاتكم. ما تنسوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر مع وصفة اخرى. ما تنسوش باش تعطوني تعليقاتكم، شنو تعملوا في راس العام، كيفاش تحتفلوا به، عاداتكم كما عاداتنا في جزيرة جربة ولا لا. الى اللقاء.